أنا الذي نظر الأعمى إلى رابي وأسمعت بيتاتي من به صمم. أفريقيا عرفت لعبة الكورة من خلال مصر، أول دولة فيها تمارس أشهر رياضة في العصر. لما تقول اقرا تاريخك يبقى أنت محتاج تفوق، عقلية تفوز مباراة عمرها ما ترفعك لفوق. أول دولة عربية في كأس العالم في البداية، مش مصدق فوت عليا هبقى اديك السيرة هاي. قبل ما تعرفوا الكورة كنا بنصفي مع أوروبا، لأن مفيش كورة في أفريقيا آخركوا تلعبوا الهوبا. بطولة فرنسا سنة 38 ما لعبناش التصفيات لاختلاف المواعيد. بطولة البرازيل 1950 ما رحناش نلعب من اصله عشان الطريق كان بعيد. بطولة السويد سنة 58 اعتذرنا لما اشترطوا اننا نواجه اسرائيل. كاس العالم جوا شيلي سنة 62 مصر والسودان والاعتذار بدون بديل. كاس العالم في انجلترا في سنة 66 انسحبنا بالتضامن مع الدول الافريقية. الاحتلال الانجليزي السياسة الاستعمارية كونت ضدها جبهة افريقية عدائية. كاس العالم في المكسيك سنة 70 كنا فين؟ اعتذرنا لحربنا مع اسرائيل ما احناش فاضيين، يعني من الاخر كان في ايدينا رقم صعب تحققوه. كاس العالم عمره ما كان مقياس غير اللي بياخدوه. يا فرحتي لو 1000 مشاركة وانت اخرك مجموعات، اخرك 3 ماتشات حصالة وتلم الكاشات. الكرة الارهابية بعترف انتوا الريادة، ما انتوا صعبانين علي عشان نفسكوا تبقوا السادة. اتفضحتوا في انجولا خدتلكوا 3 هزائم، واحدة منهم رباعية من عملاق افريقيا الدائم. لما تخسروا بتقولوا بنحضر للمونديال، حاربوا الصحراء ما بيلعبوش في الادغال. منتخب الساجدين اداكوا درس في الرياضة، كشفكوا قدام العالم كله عرف مين السادة. تعرفوا الرجولة منين طول ما انتوا لابسين حلقان؟ نتعلموا الاحترام من متعب وجد وزيدان. فينك يا ابو تريكة الاب الروحي للاخلاق الرياضية، انت الاصل انت قائد الاداء. الناس في كل العالم تفتخر بالبطولات وانتوا لما تجيبوا جول في مصر تبداوا الاحتفالات. لما تخسر من ملاوي عادي مفيش مشاكل، لما تتفرد من مصر واسيادك هتعمل راجل. صعبانين عليا هتعملوا ايه في المونديال؟ المصارعة الرومانية والحكم والجدال. رباعية اسطورية علمتكم الادب الرياضي من اساتذة الكتب. الف رحمة ونور على المليون شهيد، ايه كان هيقول الجد لما يشوف الحفيد؟ لو مش عارفين تكونوا زي جدتكوا هجيب لكوا جدو، هو اللاعب الجامد اللي يخليكوا تتسدوا. 1 2 3 4 مش كفاية دول، صعبتوا على فريقنا ومرضوش يحطوا جول. مصر خدت بطولة لعدم وجود الجزائر، نكتة جديدة ما تعرفوش انكوا فيها مجرد زائر. المشاركة الشرفية في كاس افريقيا وكاس العالم احتفلت في كل حتة بالانجاز الحالم. يا ابني عيب عليك تتكلم علم علمينك، اوعى تفكر انه ضعف ده احنا بمزاجنا سايبينك. قلتوا علينا من اسرائيل وبلاد الرقاصات، واللي بيته من ازاز ما يرميش الافيهات. مش هخش في الفن والسياسة والتاريخ الجزائري لما يتشفر يخش في اي فسيخ. اكلمه في الكرة يرد ويقول لي الجدار، اكلمه في الجدار يرجع ويقول لي التتار. الكراهية الابدية ده مرض ملوش علاج، لو اتكلمنا للابد ما احناش هنفض الاشتباك. كاره مش مهم اصلا مش فارق معايا، اللي يحبنا اهلا بيه واللي كارهنا ينتحر. منتخب مصر هو الكورة المزيكا البداية، اللي يشجعنا نرحب بيه ونوعده انه يتسحر. لازم تعترف تقر المصريين هم الملوك، الانجازات مش بالكلام وكم مقالة في الشروق. تعال اتفرج على الكورة والمزيكا والاداء، اتعلم تكسب بالموهبة بلاش اسلوب الغباء. مونديال الكبار هم مين الكبار؟ توجو انجولا وبولندا هم دول الكبار. التاريخ بيفتكر بس اللي رافع كاس العالم، انتوا اخركم 3 خساير وتقولوا ده الحكم ظالم. محاربوا الصحراء اللي اتفرموا 3 ماتشات، واحد جاله ضربة شمس والتاني تسلخات. مش قد لقبك سمي نفسك الاسم اللي يناسبك، ما تقللش من العملاق اللي في اخر بطولة كسبك. مفهوم الرياضة عندكم مرتبط بالحروب، شعب تافه السياسة والرياضة في نفس التوب. مصر اكبر من انها تتحط في موقف دفاع زي ما لينا ودب نسمع، احنا برضو لينا دراع البلطجة. ما تجيبش معانا ولا نسيت ابراهيم حسن اللي جراكوا قدامه في الملعب، فاكر ولا نسيت؟ رحنا كاس العالم على قفاكم براس حسام حسن. بص كويس على الهد وركز اوعى تكون بصيت. هتخش لي في الراب هديك درس مجانا، اعلمك من غير مقابل اضيع دقيقتين من وقتي واكلمك. مبطأ له كنت عشان تفهموا كلامي كلمة كلمة، لو فهمتوا سلموا لي على فارس ابن العلمة. مش هقول لك انا مين، ابقى دور واعرف بنفسك، انا مش هرفع نفسي فوق مكان العفريت اللي لابسك. وقف الخلق ينظرون جميعا كيف أبني قواعد المجد وحدي، وبناة الأهرام في سالف الدهر كفوني الكلام عند التحدي. أنا تاج العلاء في مفرق الشرق، ودراته فرائض عقدي. إن مجدي في الأوليات عريق، من له مثل أولياتي ومجدي. أنا إن قدر الإله مماتي، لا ترى الشرق يرفع الرأس بعدي.